ييه، وهي ابني الحلو صار مثل الفلة وريحته بتجنن. تعال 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 يا حبيبي، يا طبوشي انت، طبوشي. آي هديك الحية الصفرة كانت خانقتك بريحة البارفان، ما هيك سمعوا؟ بس انت عملت عليها، برافو عليك حبيبي، بتجنن، بتغار على خالتك انت، بتغار دخيل وشك انا. أوه. بس سمعوا، اذا ما تركتني انا كمان رح اعملها على حالي. انت خليك متسطح هون وما تطالع ولا صوت، رح ارجع لعندك فورا حبيبي. لا تبكي حبيبي، مفهوم؟ فتون، سمعوا؟ انت شو عم تعمل هون لحالك حبيبي؟ وين خالته فتون؟ تعال لعند عمك جان، تعال تعال يا قمر، تعال دخيل هالنومة أنا، تعال تعال. سمعوا يا عمري، شو هاد؟ شو هالصوت اللي عم تعمله؟ توك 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 توك. شو جوعان؟ كأنك جوعان، ما بطنك فاضي؟ فهمت، وقف لقلك هلا عمو جان رح يحضر لك ببروني. يلا استناني استناني، ايه لا تبكي، ما رح اتاخر عليك سمعه، رح احضر لك ببروني وبيجي لعندك فورا. دخيله. شو العقل اللي عندي بجنن والله، منيح اللي تعشيت برا وجيت، لانه طبخ مديحه ما بيتاكل ابدا. صديقي انت شو عم تعمل هون؟ كيف تركوك لحالك؟ قل لي لشوف. يا خروف جدو، طلع فيني، شو رأيك نروح أنا وياك هلا ونفضفض لبعض شوي؟ يلا يلا اتركك منهم أنت، تعا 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 خليك معي أنت، يلا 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 رح نروح هلا أنا وياك. سمعوا؟ يا الله وين اختفى الولد؟ أها جان.